ازاي تحافظ على طوابعتك لو هتركنها لفتره بدون ما تستخدمها، وايه هي النصائح اللي اقدر اقدمها لكم في حاله انك هتركن الطبعه بسبب اجازه نهايه العام الدراسي او مش هتستخدمها لفتره طويله. هنعرف مع بعض شويه النصائح لكن بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم اخواني، عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي افضل حال. معاكم احمد السيد من قناه كانون بالعربي، وحلقتنا النهارده هنعرف مع بعض عن شويه نصائح ومعلومات في حاله انك هتركن الطوابع لفتره بدون ما تستخدمها، وان شاء الله الحلقه تنال اعجاب. لازم تبقى عارف ان الطابعات عامه منقسمه الى قسمين: قسم الطابعات السائله او الطابعات النفاثه او زي ما بيقولوا عليها كده الطابعات الانكجيت، والقسم الثاني وهي الطابعات الليزر او الطابعات البودره. وقبل ما ندخل في الموضوع على طول، هتلاحظ تحت في الوصف او في شريط الفيديو ان حلقه النهارده مقسمه على اكتر من جزء، وده هيسهل لك انك تتحرك او تتنقل للجزء الخاص بنظام طوابعتك عشان ما يقيدكش انك تتفرج على الفيديو بالكامل وتنتظر نظام طوابعك. مبدئيا كده، ازاي نحافظ على الطابعات السائله؟ لازم تبقى عارف ان الطابعات السائله مكونه من اكتر من نظام، زي طابعات بتشتغل بنظام خرطوشين حبر، وطابعات تانية بتشتغل بنظام 4 خراطيش حبر فاكتر، وطابعات تانية بتشتغل بنظام الخزانات الخارجيه المعروفه بالحبر المستمر. واول نظام هنتكلم عنه وهي الطابعات اللي بتشتغل بنظام خرطوشين حبر، خرطوشه ملون وخرطوشه اسود. في حاله انك بتستخدم خرطوشتين حبر اصلي وما عملتش اي اعاده تعبئه الاحبار نهائيا، فتقدر تركن الطوابع لمده شهرين بدون اي مشاكل. لكن في حاله انك بتستخدم خراطيش حبر غير اصليه او بتعمل اعاده تعبئه الاحبار او بتعمل اعاده ملو، ففي الحاله دي مش هتقدر تركن الطوابع لاكتر من اسبوع، لان بكل بساطه هتتلف خراطيش الحبر وهتضطر لشراء خراطيش حبر جديده. وانا سايب لكم رابط تحت الفيديو في الوصف، الرابط ده هيعلمك ازاي تعيد تعبئه الاحبار بكل سهوله، وسايب لكم رابط تاني تحت في الوصف، الرابط ده هيعلمك ازاي تفك انسداد خراطيش الحبر. ولازم تبقى عارف ان الطابعات اللي بتشتغل بنظام خرطوشتي الحبر مشاكلها كتير قوي بسبب صغر حجم خراطيش الحبر، وكمان خرطوشتي الحبر الاصلي سعرها غالي، وده بالنسبه للطابعات اللي بتشتغل بنظام خرطوشتي الحبر. وتاني نظام هنتكلم عنه وهي الطابعات اللي بتشتغل بنظام 4 خراطيش حبر فاكتر. في حاله انك بتستخدم خراطيش حبر اصلي وما عملتش اي اعاده تعبئه نهائي، فتقدر تركن الطوابع لمده شهرين بدون ما تستخدمها. لكن في حاله انك بتستخدم خراطيش حبر التقليد او بتعمل اعاده تعبئه الاحبار او بتعمل اعاده ملو، فانت في الحاله دي بتعجل في تلف وخراب راس الطابع. هو عامه راس الطبع هيجي عليه وقت ويتلف وملهوش عمر افتراضي، لكن في حاله انك بتستخدم خراطيش حبر اصليه فانت بتحافظ على راس الطبع لاطول فتره ممكنه من التلف. وراس الطابع مهمته ان بيسحب حبر من داخل خراطيش الحبر ويطبعها على الورق، فبالتالي اي لون مش بينطبع على الورق بنسبه 90% بيكون فيه انسداد في راس الطوابع. ولازم تبقى عارف ان الطابعات اللي بتشتغل بنظام 4 خراطيش حبر فاكتر مشاكلها اقل من الطابعات اللي بتشتغل بنظام خرطوشتين حبر، وده بالنسبه للطابعات اللي بتشتغل بنظام 4 خراطيش حبر فاكتر. وثالث نظام معانا وهي الطابعات اللي بتشتغل بنظام الخزانات الخارجيه المعروفه بالحبر المستمر. والطوابعات دي بتبقى مكونه من خزانات خارجيه وخراطيم موجوده بداخل الطوابعه ورأسي طوابعه، والخزانات الخارجيه بتغذي رأسي الطوابعه من خلال الخراطيم اللي موجوده بداخل الطوابعه. يعني اي لون مش بينطبع معاك لازم تتاكد ان اللون ده موجود منه في الخزان. وتاني حاجه لازم تتاكد منها ان اللون ده موجود في الخرطوم اللي موجود بداخل الطابعه. في حاله انك بتستخدم حبر اصلي فانا انصحك انك تطبع ورقه بالاسود وورقه بالالوان كل 15 يوم، لكن في حاله انك بتستخدم اي حبر تاني اذا كان تجاري او تقليد فانت بتعجل في تلف وخراب رؤوس الطوابع. لكن لو انت بتستخدم حبر اصلي فانت بتحافظ على رؤوس الطوابع لاطول فتره ممكنه من التلف. ورؤوس الطوابع مهمتها ان تسحب حبر من الخزانات وتطبعها على الورق، فبالتالي اي لون مش بينطبع على الورق بنسبه 90% في انسداد في رؤوس الطابع. ولازم تبقى عارف ان الطابعات اللي بتشتغل بنظام الخزانات الخارجيه المعروفه بالحبر المستمر مشاكلها واعطالها اقل بكتير من الطابعات اللي بتشتغل بنظام 4 خراطيش حبر فاكتر، ومن الطابعات اللي بتشتغل بنظام خرطوشتين حبر. ده بالنسبه للطابعات اللي بتشتغل بنظام الخزانات الخارجيه المعروفه بالحبر المستمر. وفي شويه ملاحظات بخصوص الطابعات السائله عامه. لازم يكون عندك علم ان وظائف الطابعات اذا كانت طابعه فقط او طابعه متعدده الاستخدام والوظائف وظائفها وامكانياتها مش هتهمك في حاجه، الاهم انك ازاي تحافظ على الاحبار من الجفاف. ولازم تبقى عارف ان اكبر عدو للطابعات السائله وهي الركنه. ده بالنسبه للطابعات السائله عامه. ودلوقتي حالا هنعرف مع بعض ازاي نحافظ على الطابعات الليزر او الطابعات البودره. لازم تبقى عارف ان الطابعات الليزر موجود منها نظامين: نظام طابعات ليزر ابيض واسود فقط، والنظام الثاني طابعات ليزر ابيض واسود والوان. لازم تبقى عارف انك لو ركنت الطابعه الليزر لفتره بدون ما تستخدمها مش هيحصل لها اي مشكله، وده بسبب ان هي طابعه ليزر بتشتغل
عندك بنظام الحبر البودرات، وانصحك انك تتجنب حبر رديء او حبر مجهول المصدر حتى تتجنب حدوث تلف ميكانيكي او تلف الكتروني بداخل الطابعه. وفي شويه ملاحظات مهمه جدا بالنسبه للطابعات السائله والطابعات البودرات. حاول انك تستخدم حبر اصلي، هتلاحظ ان المشاكل اللي كانت بتظهر في الطابعه اختفت. وحاول انك تستخدم حجم ورق 75 جرام او 80 جرام، يعني ما انصحكش انك تستخدم حجم ورق 70 جرام نهائي. ولو هتركن الطابعه لفتره بدون ما تستخدمها، حاول تشوف اي كفر او اي حاجه حمايه للطابعه عشان تقدر تحافظ على الطابعه من الاتربه. ولو هتنتهي من شغلك على الطابعه، حاول تطفي او تغلق الطابعه من زرار تشغيل الطابعه. ولو حصل اي انقطاع للتيار الكهربي، اول حاجه هتعملها هتخلع كابل الباور من الطابعه، ولما يرجع التيار الكهربي مره اخرى انتظر لحد ما الكهرباء تستقر، وبعد كده ركب كابل الكهرباء عشان تقدر تحافظ على وحده الباور او وحده تشغيل الطوابع من التلف. ولو هتركن الطوابع لفتره، ما انصحكش انك تحط اي حاجه فوق الطوابع عشان ما ينكسرش الزجاج اللي موجود في الطوابع او يحدث تلف في المسح الضوئي او الاسقان. ولو حصل مشكله للطوابع، حاول انك توديها لاقرب مركز صيانه او تستشير فني في المشكله، لان عطل الطوابع ممكن يكون فيه مشكله بسيطه. لمجرد انك حاولت تصلح الطوابع بنفسك، ممكن تتحول المشكله البسيطه اللي موجوده في الطوابع لمشكله كبيره. بس يا سيدي، ودي كانت نهايه حلقتنا النهارده عن ازاي تحافظ على طوابعتك لو هتركنها لفتره بدون ما تستخدمها. اتمنى ان تكون نالت اعجابكم، اتمنى الموضوع يكون نال اعجابكم. مستني اي استفسار لكم بخصوص طابعه كانون. كان معاكم احمد السامي من قناه كانون بالعربي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.